بدي اسمع حب وحنان لنسمعها للدنيا كلها باكبر مسرح فيك يا دبي. فتت باضطرابات معينة لأنه اجاني هذا الشيء بعمر صغير. تترك لي عيوني لا تغل بروحي، ضلوا بس ما تفل. في اختلاف موسيقي بيناتنا، وما في اختلاف بالعمر بيناتنا، وهذا الشيء اللي بيخلي الأسئلة متخالطة بيني وبينه. وما في انتمي للوين، ما بقول انتمي لوين، ماني أرض يما رفضتني السماء، هي أزمة انتماء، شعب الشعر يما صرنا عبء على الناس، كل أرض رفضتنا. سامي يعني حققت ارقام، بدي اقول لك يعني بالنسبة لعمرك ما شاء الله يعني قلة من يحققها. يعني الحدا يعني هيك الناشئ او اللي استقبل النجاح بهالعمر، كيف يتعامل مع هاي الارقام؟ يعني في ناس يمكن ما بيحملها عقل بصراحة. انا اذا جاني شوية مشاهده يعني يكاد أن يكون الشيء اللي عم تحكيه كثير حقيقي، وما بخفيك إنه أكيد فتت باضطرابات معينة لأنه إجاني هذا الشيء بعمر صغير، بس الحمد لله عائلتي حدي وفريق إدارة أعمالي حدي وكل الناس اللي بيحبوني وأنا بحبهم حدي، وكل شيء عم يقطع الحمد لله. يا ليل ويا العين بعدك عمر ما هوينا، عمر يا العين بنظرة زوينة، يا ليل ويا العين بعدك عمر ما هوينا، عمر يا العين يهديك بنظرة زوينة. الأخرس بيكسام سيلاوي دائما بكل المقابلات، يعني صار من نوع يعني في فنك يصنف من الفن ايضا اللي بيقدموه يعني ونجاحك، فكيف نظرتك للفن اللي بيقدموه؟ جيل واحد ولكن نوعية موسيقية مختلفة، بغض النظر انه شباب مبدعين وانا بحبهم على الصعيد الشخصي وعلى الصعيد الفني، ولكن في اختلاف موسيقي بيناتنا، وما في اختلاف بالعمر بيناتنا، وهذا الشيء اللي بيخلي الأسئلة متخالطة بيني وبينه. حياتي كلياتها عم تنتقل بمراحل متقلبة جدا، وما في شيء واضح بحياتي، لا على الصعيد العاطفي ولا على أي صعيد آخر أساسا. بعدك أنا شو تكون، بعدك أنا شو تقول، ظلت أمعان الطول جراح. شامي ابن دمشق ابن سوريا، وارفض فكرة انه انا بدي فوت غني اللهجة المصرية لانه لازم اتقن اللهجة المصرية، لا، فيني فوت على اني انا السوري اللي عم غني اللهجة المصرية، بالاضافة انه انا اللي عم بكتب وانا عم لحن. لو انه انا كنت مستقصد اني اتقن اللهجة المصرية كان في اشتري كلمات والحان، بس بما اني مبدئيا ولحد هي اللحظة انا بكتب وبلحن كل شيء، اعتقد انه مبرر ليش انا لحد الان كان في غلطات باللهجة، لانه انا سوري الجنسية والهوية والانتماء. عيونك تروي العيون أمان، طريقة أبيض اللون يا باي، ومن اليوم لربيع دهب لون، نورات وحرم الله يشعلهم. أنا ساكن بلبنان وبعشق لبنان، ولكن ما في ما بخفيكم هي البلد عظيمة وعجيبة، كل ما بفوتها كأني فايتها أول مرة. أي بلد؟ دبي طبعا، وكأنه عم فوت على بلد جاي من المستقبل. كلياتنا بنتمنى نعيش بدبي، هي بلد جميلة وشعب عظيم. بعرف كل شي عن اللي دار وبعرف انه مو بيدار، ضاع العمر يا زينة واني شايفه بحطيناك. بعرف كل شي عن اللي دار، بعرف انه مو بيدار، ضاع العمر يا زينة واني شايفه بحطيناك. شفتها بمنامي تنادي محروق بكلامك ناري، بعرف منيح العادي بغار مني، بعرف هيدا الواقع. شفتك بمنامي تنادي محروق.